مش عايزة أخدها. مش عايزة. في أي حاجة بقى علشان أنا وشغالة صعب إن إحنا نعدل، فاهمة؟ ففي أي حاجة أكدي على المعلومة. تمام. أوكي. لا أكيد عليها تاني. تصبح على خير. مش عايزة بشرتها تكون فاتحة. أنا صاحبتها وأقرب بيها. مش فاتحة يعني عن بشرتي أوي. ايه؟ لا انت مالك بقى غمضي. بس حبيت الصحبه اللي بتبقى كده فوق. بتحبيها؟ مش بتحبيها؟ كنت عارف. مش بتديها معلومات. وانت مش مأكده عليها الحاجات اللي ما بتحبهاش في الاول؟ عايز توصل يبقى اسكتي بقى. ايه ده؟ ماما عايزه عينك توصل يبقى اسكتي. تمام. سألتك قبل كده عايزة حاجة حلوة. مش حلمت ان كريستين مش جاي او الفوتوغرافر شكله اللي مش جاي. حديش ما تتكلميش. انتوا اهم حاجة. قولي كده ثانية. اجين قلتي ايه؟ امر يا من هوا.